هيا ناخذ مكالمة. الو نعم. Oui مساء النور خويا إربان. واش راكي لاباس بخير؟ كي مليح خويا إربان. نحمد ربي على الصحة. الحمد لله. الحمد لله. Alors واسمك؟ واسمي أحلام. مرحبا بك أحلام، اسم جميل يعني. سكن في البليدة. مرحبا بك. Bon أنا كنت نعرف كنت نعرف واحد. Bon كان في عمري 18، قبل ما نعرفو كنت شغل نمشي في واحد الطريق عيانة، كنت شغل ندور مع جماعة هادوك تاع la drogue منا يعلموني كيفاش نشرب كيفاش ندير من هكا. ما يحفظوش طبعا. Essentiel مشاوني في طريق عيانة، بعد عرفت واحد الإنسان وخرجني من هذيك ال milieu، رجعت وقعدني في دارنا هكا بزاف صوالح. كيف gagner million اه؟ ايوا وانا شغل كيما نقولوا كنت حباته، هو صح كان حبني، بصح انا كنت واش كان يقول لي كنت ندير ريحي في داركم منا، بديت نقول له نحن نهرب من دارنا راني هكا، هو هكاك شغل يجي يوقف لي في الحومه هكا يخلينيش كاع نخرج، وانا شغل بالعاني ندير باش يتخلص منه تاع يوديني مش التربية. كي قلت له bon bien انا قلت كي نقول له ارواح خطبني شغل هكا هي راح يبعدني، قلت له خطبني جا خطبني، خطبني من دارنا هكا normal، وانا شغل نكرت شغل اسمه وليت نمشي مع صحابو شغل كاع واش دار لي ومنا بديت شغل انا بالعاني باش نتخلص منه، بديت نمشي مع صحابو هكا نخرج مع صحابو هو على بالو منا هكا وهكاك وقعد معايا. Essentiel درت له هكاك شغل بزاف صوالح حتى يا ودي راح خطيني، هو هكاك وقعد معايا و malgré كان حاب يبعدك، ما حبش يخليني، وكان حاب يبعدك على ال milieu يعني. كيفاش؟ كان حاب يبعدك على ال milieu. وانا شغل كنت حباتو puisque كان شغل انسان كما نقولوا زوالي. ايوا فهمت. وشنو كاين ندمانه؟ حد مازال يعيط لي دركا. كاين ندمانه؟ إيه bien sûr. ما عندكش قلب ما تقدريش تندمي. Bon ندمت شغل كاع واش كاين شغل كاع الشي اللي دارهولي وانايا. بصح ما عندكش قلب ما تقدريش تندمي، مستحيل كاين ندمانه ما نامنكش. لا غير راني ندمانه. بصح ما تقدريش تندمي وانت ما عندكش قلب. ندمانه صح راني ندمانه، يا ريت ما خرجتش مع صحابو، يا ريت ما درتلوش هذيك المشاكل. يا ريت كي كان حاب يخرجك من هذاك ال milieu normalement انت normalement تتبعيه وتخطي هذاك ال milieu يعني. هذه هي كنت عباليش. لو كان يسمع فيك دوكا واش تقولي له؟ اللي كان حاب يبعدك على ال milieu. يا شنو ما يسمعنيش. ان شاء الله كلشي يسمع. كان يسمع فيك واش؟ كي كان يسمع يولي يبكي على بالي. خسر الرجال على جالي، خسر دارهم اختو شحال من خطره شغل هكا يدبز مع اختو تقول لوني شفتها وشفتها، وشغل هو كيما نقولوا ما تدخليش روحك هذيك مرتي. وهكذا كي تسيي تقولي لي بلي انت عندك قلب يعني. هذا اللي يقول لك بلي ما كاينش عندي قلب. علاش خرجتي له مع صحابو؟ كيما كي تقولي علاش خرجتي له مع صحابو ما فهمتش. شغل باش راح يبعدني، شغل باش يخطيني. صح شغل خلاص بعثني على هذاك الطريق، بعثني على ال milieu، بعثني على هذوك الصوالح، خلاص دوكا. ال milieu هذاك ال milieu ماشي مليح. صح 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 صح. على بالي. صح صح. ومازال كيف هذاك خلاص انا دوكا خطيتي ال milieu دوك ça y est. C'est bon. هذاك هو الصح هي خلاص. وفي هذاك الوقت كنت حابة شغل هكا نخرج من دارنا وين ال milieu؟ وين يقعدني في الدار. صح صح. باش نقول لك الامور اللي درتيهم انا personnellement impossible نسامح لك. انسان normal بعقله وبقلبه impossible يسامح لك. على بالك بها ولا ما بالكش؟ زعما يسمح ليش؟ اذا كان بعقله وعنده قلب ما يسمحلكش. على باليش. معليش مازال كي صغيرة، كي تكبري تفهمي beaucoup de choses. Toujours avec vos appels ناخدو مكالمة. الو. نعم. oui مساء الخير ايبان. مساء النور. واش راك خويا كمليح؟ لاباس، صحتك بخير؟ والله غير لاباس الحمد لله. السلام عليكم، راكم ملاح؟ والله الحمد لله، الحمد لله، الراحة والاستجمام والحمد ربي على كل حال. الحمد لله يا ربي. معك سلمى من بليده. سلمى مرحبا بك، مرحبا بناس بليده. الله يسلمك تاي صحيت. bon سمحت ال sujet عجبني بزاف ال sujet تاعك. Sujet هايل. وهذه l'histoire عشتها انا في الدار، عشتها خويا الله يرحمه، bon دوكا مات. الله يرحمه ويوسع عليها. الله يرحمه خويا شعيب الكبير تاعنا. كان عنده ça fait 5 سنين كان مريض بال cancer. Bon كان يعرف وحده. قعدت معاه 3 سنين، هي دوكا je sais pas كانت تقول له نحبك et tout، mais على حسب les gestes la fin تاع l'histoire كانت بزاف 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 شغل mal. قعدت معاها 3 سنين، راح فتح عليها ودرنا fiançailles وغدا معاك شغل حسها هي اللي نقصت شوية على مرضو، فاهم كيفاش؟ Après على جال سبه صغيرة ما كاش كامل، يماها ناضت ليها وقالت لها باللي مريض وهو راح يموت وكيفاش تدي واحد راح يموت et tout. بعد ما درنا fiançailles ودلها بزاف صوالح شغل ما كانش تحلم بيهم على كل حال واحد ما par exemple؟ كان يديها يخرجها يعيشها، شغل واش تهدر هي كاينه، واش كانت تقول كاين. بس بالنسبة ليا كان يدير لها شي صوالح ما كانتش تحلم بيهم، وهي شغل انسانه ماشي شابه شابه، bon هما ما القليعه. ماشي شابه. عارف les Algériens. كيف ماشي شابه؟ ماشي شابه. خويا ثاني ما كان يخصو والو على كل حال، وخويا كان militaire. بعد 6 سنين صارت واحد ال problème، جات يما هكا للدار باش تهني لاختي على الباك. بعد ماما شغل حنا هكا على نيتنا سبحان الله، ماما هكا كنا غير كيما حنا سكننا، ماما بدات تقول روحي نوري لك الديار كامل. بدات توري لها ماما شغل ما ذكرتش كلمة هذه دار شعيب، ما هضرتهاش. دوك هما je sais pas كانوا حابين les problèmes ولا كانوا حابين يسيباريوهم، هذه معها. انا فهمت، كانوا مزوجين ولا مخطوبين ولا مفيونسين ولا مديسباتشين ولا؟ Non كانوا دايرين fiançailles، كانوا مخطوبين. كان فتح عليها. ومن بعد راحت لبنتها قالت لها صافي انت يا راجلك ما عندوش كاع قيمة في الدار، هذو راهم دايرينو بلي راح يموت، c'est bon ما عنده حتى ورث في الدار، وانت كيفاش تزوجي بواحد ما عندوش l'avenir وهكا وهكا. عمرت لها في راسها. ومن بعد عيطت له قلت له شوف وشوف وانت كيفاش باباك ما يعطيكش حقك في الدار، وكيفاش يماك ما تقولش لماما باللي هذه دار شعيب، فاهم كيف؟ الله يرحمه. الله يرحمه. من بعد شغل خويا ما دارهاش في بالو، هذاك ال problème ما داروش كاع في بالو. بعد ولات دير les problèmes معانا مع خياتو حنا. المفيد les problèmes دوك زعما دوك هي تخدم في واحد الشركه، خياتي هكا راحوا ليها. بعد اختي ما هضرتش كامل، هضرت لها هي راحت قالت لخويا اختك قالت لي باللي انت كيفاش خويا يخليك تخدمي، وانا اختي même pas ما هضرتهاش، فاهم؟ بعد ما دار les problèmes بزاف الله يرحمو، دار les problèmes صار دارت له les problèmes بزاف معانا. والى راه يتسمح فيا قولها روحي ربي وكيلك على الدراهم اللي ديتيهم تشبعي بيهم، بصح الحمد لله كاينه ربي، ان شاء الله ربي يرجع لك كاع واش درتي، يا مكارة الخير. ولا راكي تسمعي فيا يا ابتسام، هكا اسمها ابتسام، خويا مات راه تحت القبر والحمد لله مات شهيد ان شاء الله بربي، بصح روحي ان شاء الله يا ربي ربي يخرجها لك في عقوبتك انتي ويماك وباباك، هذاك الخروف رجيجل هذاك نص الراجل هذاك والله العظيم نص راجل هذاك، كلمة راجل ما يسواهاش شغلة الرجال. ايه خلاص دوك انت طلقتي السم تاعك الله يحفظ ويسترنا. بصح استنى فهمينا في عفسه، بصح شتو واش قالت على باباها والله حي حي خويا. كيفاش دات له دراهمو؟ ما فهمتش كي قلتي لها دات له دراهمو، كيفاه دات له دراهمو؟ شغل كي من بعد خويا عرف باللي خدعاتو ابراهيم. والله العظيم والله غير كيما راني نقول لك، عرف باللي خدعاتو كتمشي مع واحد، واختي شافتها بعينها راكبه مع واحد. ومن بعد كي قال لها ردي لي دراهمي قالت له دراهمك دوك انا خويا شغل خسر عليها بزاف، فهمت؟ بصح واش من دراهم، واش من دراهم الاخت باش نفهموا؟ Est-ce que تاع ال fiançailles تاع الدفوع الخاتم. إيه؟ كان في كل خطره يعطي لها، ما كاينش نهار ما كانش يعطي لها. صافي شغل كي قالها ردي لي دراهمي ومنا، قلت له خاتمك رميته وعوجته، قلت له دراهمك والله ما تشبع بهم يا شعيب هكا، قلت له والله ما تديهم. شغل خويا قاعد تحرقه هكا في قلبه، ويا ابراهيم مات شغل الحمد لله مات يضحك، بصح والله غير طيح الدمعة عليها، طيحته فراش حقراته، حس باللي حقراته. Bon انا كي نتفكر هذه l'histoire ما نحس باللي كيفاش راح نقول، والله غير خويا الكبير في مقام بابا حقراته بكيته بالدمعه في l'ambulance، جاي يبكي مع صاحبه قال له حقروني، و vraiment حقراته، كان قادر يدير بها ال tir، اقسم بالله هي كان قادر غير تهبط راسها، هو مع les militaires كانوا عنده صورها en même temps، والله غير كان قادر يدير بها ال tir. بصح هو خرج معاها راجل، قال لها خدعتيني وانتي سبب موتي، صح هي سبب موته، ربي وكيلك. قالها معليش نوكل عليك ربي. Bon وليت تسمح فيه نقولها ربي وكيلك، انا ما نقول لك قلت لك، ما نقول لك ندير لك ما والو، نقول لك ربي وكيلك، هذا ما كان. باك ما تقوليش باك باباك خروف برك، ما تقوليلوش، هذا ما كان. هذا ما كان والله. ان شاء الله نوقفوا لها كل يوم عند ربي، الحمد لله اللي كاين ربي، ان شاء الله نوقفوا لها عند ربي اليوم. معليش المهم معليش ما حد يوكل ربي وربي يهديهم، وش راح نقول لك. هذه هي الدنيا وما كاينش اللي ماهوش كاع الناس راهي تنكر العشرة ابراهيم، دير له اليوم خير غدوه من ذاك يصبح يقول لك واش درت لي؟ ما درت لي والو والله العظيم. دير الخير في الناس هي صح، ديروا لوجه ربي، بصح ولا غير تولي تندم باش ديرو، تولي تشوف الناس يديروا لك هكاك. C'est vrai, c'est vrai. المهم معليش ندير dédicace. Bien sûr, bien sûr، ديري bien sûr. Bon ندير dédicace لماما وبابا، وندير لاختي امينه و son mari امين، نقول ان شاء الله ربي يخلي لكم سلطانه، ونقول ان شاء الله ربي يرحم لي خويا شعيب ويخليه ان شاء الله من اهل الجنة. الله يرحمه ان شاء الله. ان شاء الله يا ربي، وربي يحفظ لي اختي اسماء ان شاء الله، ربي يرزقها ذرية صالحه هي ورجلها هيثم، وخويا بلال نقول ان شاء الله ربي يهديك، ان شاء الله ربي يعطيك ما في قلبك تو مرتك شهيرة. و dédicace ليك انت ثاني، ان شاء الله ربي يحفظك على هذه l'émission شابه بزاف. الله يسلمك. وانا امنيتي نولي كيما انت، عندك انا راني نقرا ونجاهد باش نولي نخدم كيما انت، دعي لي برك ان شاء الله. مرحبا بكم، يديروا لي stage جديدة فهم، ارواحي ديري معنا stage. ان شاء الله ماذا بيا يحصل لي الشرف باش ندير لك ان شاء الله. Avec plaisir. ان شاء الله. و dédicace اختي ماشي صاحبتي، اختي ايه اللي راهي تسمح فيا دوكا، وعبير بومرزوق ثاني، واختي منال ثاني اللي تسمح فيا، و mon ami عدلان عادل، نقولوا ان شاء الله كامل نجيبوا ال bac troisième langue، ان شاء الله كامل نجيبوا ال bac. و la famille سبع، عمتي الميمه تاعي نقول ان شاء الله ربي يحفظك ليا، وكاع الناس اللي يعرفوني. Ça marche, OK. ان شاء الله. شكرا، يعطيك الصحة. ابراهيم ابراهيم قل لي وحده برك تاع تاكلي الدجاج. ابعث لها نحو شوية على خاطرنا ها. تاكلي دجاجه. ها. تاكلي دجاجه. يعطيك الصحة. ربي يحفظك. اه لا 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 لا، سيداتي سادتي، هم يضحك هم يبكي، mais راكم سمعتوا واش يلحق طفله، يلحق مرأة باش تاكل حق انسان في الممات وتخدع انسان في الممات، في ال moment وين يعني الانسان اللي راهو يعني ضعيف الحد وين راح يموت، فهمتنا كيف؟ Donc c'est يعني واحد y a de quoi se poser des questions. واحد بصحته ما سلكش، imaginez واحد في الممات وخدعوه وداو له دراهمو وكلاوه واستغلوه، الله يرحمه ويوسع عليه. هذا واش نقدروا نقولوا، الله يحفظ ويسترنا ياكلوا الجيفه، الله يحفظ ويسترنا. ولكن سيداتي وسادتي، heureusement que c'est pas toutes les femmes qui sont comme ça. كاين نساء اللي يوقفوا مع رجالهم، يوقفوا مع les copains تاعهم، يعني مهما يكون وما ينكروش الخير وينحوا من روحهم ويساكريفيو، c'est ça la femme algérienne. Mais حنا اليوم نحكوا على une certaine catégorie qui malheureusement t'existe malheureusement.